البنات كديرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ اموركم هانيه؟ نتوما بخير؟ 5 كيف من العاده. المهم البنات اليوم بغيت نشارك معكم واحد الحلوه اللي غادي نديرها ان شاء الله بمناسبه انه قرب راس العام. ضروري بنادم كياخد يا اما الحلوه يا اما كيصاوبه. المهم هانتوما معايا غادي ندوزو ان شاء الله المقادير ديالها باش نمشيو فين. دابا ندوزو ان شاء الله المقادير. رجعت لكم الكبيدات ديالي. بالنسبه لاجينواز كنحتاج فيها كيف ما كتشوفوا معايا هادو هما لي طاب اللي كنحتاج في لاجينواز. هنايا عندي 200 غرام ديال الدقيق، يعني زلافه ماشي دوك الزلايف الكبار. المهم العبار 200 غرام ديال الدقيق. عندي 150 غرام ديال السكر سنيده، وعندي هنايا خماره ديال الحلويات بيكنج باودر، يعني ما يعادل خماره وحده 7 غرام. وعندي هنايا 7 غرام شاسي فانيلا، يعني شاسيه وحده. وعندي هنا 6 ديال البيضات. وندوزو دابا البنات ان شاء الله نوريكم الطريقه وكيفاش غادي ندير ان شاء الله لاجينواس. هانتوما معايا. المهم البنات رجعت لكم كيف ما كتشوفوا معايا. خديت هاد البانيو فاش غادي نخلط ان شاء الله. غادي ندير هاد 6 ديال البيضات، الحجم ديال البيض راه ما كبيرش بزاف. غادي نخوي هاد 150 غرام ديال السكر سنيده، وغادي نزيد عليها سكر فاني حتى هي. المهم البنات كيف ما كتشوفوا معايا ها هو البيض ضاعف الحجم ديالو، تبدل حتى اللون ديالو بحال هكا. دابا غادي ندوز ان شاء الله ندير الطحين، وفي نفس الوقت غنبدا نغربلو ونطلع من الفوق من التحت للفوق.
باش ما ينزلش لينا البيض. بهذه الطريقه بحال هكا من التحت للفوق، من التحت للفوق، باش ما ينزلش لينا البيض. وغنزيد حتى هاد الخميره حتى هي. وما البنات هاد العجين راه كتجي ناجحه الجنواز ملي تطبقوها بحال هكا تتبعوا لا طاب، يعني داكشي مضبوط راه غتجيكم ناجحه. المهم البنات كيف ما كتشوفوا معايا ها هو الخليط وجد لينا، كيف ما كتشوفوا كيجي بهذا الشكل، شكله كريمي وعاقد في نفس الوقت. المهم كناخذ مول يكون بهذا السمك لحقاش غنبغي شويه الجنواز تكون طالعه. هنايا كيف ما كتشوفوا معايا دهنت بشويه ديال الزبده ودرت هاد ورق الطهي لتحت، حطيته باش تجيني زعما سهله فاش غنبغي نحيدها. المهم المول كامل دهنته بالزبده. دابا غادي ندوز ان شاء الله نكب عليه هاد المكونات. ودابا غادي ندوز نديرها ان شاء الله طيب. درجه الفرن تكون 150 حتى ل 200 درجه. صافي هذا هو الوقت ديالها، تقريبا نص ساعه ديال الطياب ديالها. المهم ها نتوما معايا حتى ان شاء الله منين غطيب ونوريكم الشكل ديالها. المهم البنات كيف ما كتشوفوا معايا ها هي لاجينواز ديالي من بعد ما خرجتها من الفران. ها نتوما وصل المول عندي طالع، جات المهم جات طالعه مزيانه. اصلا بحال دابا مثلا هاد المقادير تقدروا ديروا في مول صغر من هذا، انا دايره شويه كبير. المهم كيف ما كتشوفوا معايا بغيت نقول لكم واحد الحاجه على بالنسبه للكيك، بالنسبه اللي كتخرجها من الفران وكتهبط ليها، من الاحسن اون فوا تخرجيها من الفران تخلي الفران محلول شويه وتخليها في الفران باش ما تهبطش ليكم. المهم هذا زعما نصيحه، من الاحسن تخليوها في الفران باش ما تهبطش ليكم الكيك. ها نتوما البنات كيف ما كتشوفوا معايا ها هي لاجينواز ديالي جات طالعه. المهم هنايا كيف ما قلت لكم كنت درت ورق ديال الزبده باقا سخونه. المهم غادي نحيدو. ها نتوما شوفوا كي كتجي بهذا الشكل. ومازال ان شاء الله غادي ضروري البنات واحد القضيه خصكم تخليوها تبقى ضروري ليله كامله، يعني ماشي ديك الساعه ماشي ديك الساعه ديروها، ماشي ديك الساعه كيف ما تجبدوها من الفران تكون باقا سخونه وتبداو تقطعوا فيها. لا، من الاحسن تبات ليله كامله، يعني تخليوها حتى تبرد مزيان عاد تخدموا بها. المهم هذه هي لاجينواز ديالي. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا راه عرفتي كتجي رطيبه بزاف. هانتوما المهم كنتمنى الجينواز ديالي تعجبكم.
صراحه راه كتجي رطبه، غير جربوها ما تندموش عليها. المهم دابا يا البنات كي قلت لكم غادي نخليها حتى تبرد تماما باش منين نكون كنقطع فيها ما تعذبني ما حتى شي حاجه، تجي سهله في التقطاع. المهم البنات كيف ما كتشوفوا معايا دابا ان شاء الله غادي ندوز نقطع الجينواز ديالي. المهم خصني ناخذ داكشي يكون متساوي. البنات كيف ما كتشوفوا معايا ها هي الجينواز ديالي من بعد ما قطعتها على هذا السمك على 3 ديال المرات. كيف ما كتشوفوا معايا صراحه راه جات زوينه كي قلت لكم وجات رطيبه. المهم دابا يا البنات غادي تدوزوا معايا ان شاء الله، غادي نحضر السيرو اللي غادي نسقيه بها وفي نفس الوقت غادي نصاوب الكريمه اللي باش غادي ندهنها. المهم هانتوما معايا وكيف قلت لكم البنات ضروري ما خصها تبات، ضروري خصكم تبيتوها باش تجيكم سهله في التقطاع. المهم البنات كيف ما كتشوفوا معايا دابا ان شاء الله غادي ندوز نخفق الكريمه اللي هي كريم شونتيي بودره. درت كريم شونتيي، عندي 2 عبوات، غادي نحتاج 2 عبوات وعندي 2 كيسان ديال الحليب. المهم البنات كيف ما كتشوفوا معايا درت 2 كيسان ديال الحليب. هادي راه كتكون حلوه البنات، راكم عارفين كان شونشي كيكون حلو، كان باتيسير كتكون حلوه. المهم البنات كيف ما كتشوفوا معايا هنايا وجدت السقوه اللي غادي نسقي بها الكيك ديالي اللي فيها الحامض قطعته طريفات يعني بقشوره بكلشي ليه. درتو في كاسرونه وزدت عليه شويه ديال الماء وزدت عليه سنيده باش عسلته يعني معسل. ها نتوما تبدل اللون ديالو كيف ما كتشوفوا معايا. وعندي هنايا لابوش عمرت فيها الكريم شونتيي اللي غادي نخدم بها على بركه الله. غادي ندير هنايا واحد شويه فين غتشد ليا المهم كيف ما كتشوفوا معايا
بعد البنات منين درت هادو شوفوا باش تعرفوا ما عنديش درت المول ودرت هاد اللعيبه باش نقدر نخدم على راحتي. غادي ناخذ الشيته وغناخذ داك السيرو وغنسقيها هنايا بهذاك السيروم ديال الحامض وسنيده. المهم البنات كيف ما كتشوفوا معايا غادي ندير دابا الطبقه ديال الكريمه. غادي ناخذ واحد شويه ديال الكركاع هرمشتو بحال هكا وغنرشو. المهم نرشي شويه شويه المهم عندكم اختيار، كاين اللي كيدير شويه اللوز، اللي ما عندوش ما يديرش. المهم هذه كتعطي واحد اللوغو زوين وكتفتح ملي كتمضغي احسن. وغندوز ندير ودرت الطبقه الثانيه البنات. عاوتاني غادي ندير نفس الشيء، غادي نسقيها بداك السيروم. وغنزيد الكريمه وغنزيد عاوتاني ندير تاني شويه ديال الكركاع. وغنستمر البنات بهذه الطريقه حتى غادي نكملها كامله، تنكمل الطبقات كلهم. المهم البنات كيف ما كتشوفوا معايا مشيت بهذيك الطريقه وكملت حتى الفوق، ودابا كنقاد فيها مزيان من الجوانب بهذا الشكل. ماما
بالنسبه للزواقه البنات اختاريت انني ندير هذا البسكوي ديال اللي كيصاوبوا به لي طارط وكيصاوبوا به حتى التحليه وتيراميسو. المهم اختاريت هذه النوعيه هي اللي غادي نزوق به. ماما زوينة. ماما ليش تتخن؟